يا guys، مستعدين تشوفوا شو اشتريت؟ تالالا. مستعدين تشوفوا رما شو اشترى؟ شوفوا لعبة رما الجديدة. Wow، رما اشترى عصفور. شوفوا كيف بيعمل بتمه. Wow. طبعا كانوا بيقصوا كان. إيه. يعني هو بسكر تمه وبيفتح، بسكر وبيفتح. شفتوا؟ كمان فيكم طفوه بالماء إذا عجبكم حطوا like. إذا عجبكم العصفور حطوا له like.